صباح الخير البنات، كي صبحتوا بخير؟ دينا انا خوتي خواتاتي كلشي بخير وعلى خير. المهم جيتكم في عند la vidéo. المهم هاد الصباح 10 الصباح، ومهم بغيت نشارك معكم كما كتشوفوا العسل ديال السكر. المهم اللي عندكم متوفر. المهم انا بغيت نصاوب العسل وبغيت نشاركو معكم. المهم هنا عندي غير نص قالب ديال السكر، انا درت غير نص قالب ديال السكر. شوفوا كي هرستو. المهم درت نص قالب ديال السكر، وهنا عندي غير نص حامضه، نص حامضه كما كتشوفوا معايا قسمتها على جوج. وهنا عندي واحد القرنفل، القرنفل اللي هو معروف، ها هو اللي غادي حتى هو غنستعملو. المهم هنا غادي نزيد عليه، غادي نعمر هاد الكوكوت، يعني ايطرو ديال الماء، ايطرو تاع الماء. هنا غادي نلوح هاد الحامضات كما كتشوفوا، غادي نلوح هاد القرنفل. البنات كاين كيدير واحد الكموسه وكيدير فيه شوية القرنفل، شوية اتاي، شوية الزعتر وبحال هكا كميسه، وكتشدوها وكتحجموها مزيان وكترموها. انا لا، انا درت غير هاد الوصفة، درت الحامض وهذا وقرنفل، وغادي ندير عليه هاد الماء. البنات صافي غادي نخليه، انا درت غير ايطو تاع الماء، غادي نخليه حتى كيذوب، وبحال هكا هذيك ربع ساعة نص ساعة بحال هكاك. المهم نخليه حتى يذوب، وديك الساعة مني يذوب لي غادي نديرو فوق البوطون نشعل عليه. والمهم ملي كنشعل عليه في الاول كنسد عليه، كنسد الكوكوت وكنسدها بالصفاره البنات، ضروري كنسدها مزيان، ومن بعد كندير ليها الصفاره. من بعد ملي كندير ليها الصفاره البنات غير واحد، المهم فاش كنديرها فوق البوطه غير واحد بما غير ديك الطبخة الاولى بدات كتطبخ صافي غادي نحيدها ونحل عليها ونخليها حتى نخليه حتى يطيب، يطيب حتى كيعطيني داك اللون. المهم بقاو معايا حتى اخر فيديو ان شاء الله يا ربي. المهم غادي نرجع معكم ان شاء الله باش ملي نديرو فوق النار نرجع معكم ان شاء الله يا ربي. وما تنساوش البنات دعمونا ب les likes ديالكم وال partage، وشكرا على المشاهدة، واللي شكرا على البنات اللي دخلوا عندي جداد وعلى الناس اللي دخلوا عندي جداد. كنقول لكم من هنا شكرا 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 بزاف. يلا المهم انا خوتي رجعت معكم باش نشوف هاد السكر واش دايب. هانتوما شفتو كي ولا. المهم راه داب ليا داب ليا. المهم غادي نحركو حيت داك حيت حتى لتحت ضروري تحركوها البنات. المهم راه داب ليا ما بقاش هذا. المهم دابا غادي نشعل عليه، غادي نسد عليه ونشعل عليه البوط. غنشوفو ما غاديش نسد عليه، راه في الاول غادي نسد عليه غير نحس بهاد داك داب. المهم داب شوية ونسد عليه. المهم اختي دابا راه داب ليا السكر، دابا راه داب ليا السكر. دابا غادي نحاول غادي نسد عليه. دابا غادي نسد عليه وغادي نديرو فوق البوطه حتى ديري ديك التصفيره الاولى، ديك التصفيره الاولى تقدر الصفاره في الاول صافي ونحل عليه. عندهم اخوتي شتو كيعطى اللون. هانتوما الحامض والاحمر. المهم هو هذا العسل ديالي. المهم دابا غادي نديرو في شي قريعه، كنخليه تيبرد. المهم هو هذا العسل. كنتمنى تنال اعجابكم هذه الوصفة ديالي، وما تنساوش البنات ال partage ودعمونا ب les likes ديالكم والاشتراك، كتفرحونا بزاف. يلا مع السلامه، الى فيديو اخر ان شاء الله. انت اختي من بعد ما طفيت عليه البوطه، المهم من طفيت عليه البوطه ها هو العسل كما كتشوفوا، وهذا انت اخوتي درتو هنايا في هاد القريعه. المهم غادي نسد عليه وغادي نخليه حتى يبرد، وديك الساعة غنديرو في الثلاجة. المهم ودابا سخون الحال ضروري يدير في الثلاجة.